مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال، قد غبت وإلى. حبايبي اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بناء على طلبكم لما شفتوا في روتين ست الكل صينيه البسبوسه، فقلتوا لي اعمليها في فيديو منفصل. فالنهارده ان شاء الله هنعملها مع بعض. هي سهله وطريقتها سهله ونتيجتها مضمونه ان شاء الله. ان شاء الله كده هنبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. نقول المقادير اللي معانا: نص كيلو سميد بسبوسه، تجيبيه الناعم. النص كيلو عامل كام كوبايه؟ عامل 3 كوبايات مج من ده. النص كيلو عامل 3 كوبايات. انا جايبه النص من عند العطار، فعايرته برضو بالكوبايه عشان اقول لكم المعيار المظبوط. النص كيلو عامل 3 من المج ده. المج ده هو اللي معايا، اللي همشي عليه كل المعيار. كوبايه السكر هو نفس المج. نص كوبايه سمنه سايحه. نص انا حطيت سمنه كريستال مع بلدي، او انت حباها بلدي كلها ماشي، يا حبذا يعني تبقى بلدي بس عشان ما تبقاش تقيله برضه. وكوبايه لبن، كوبايه سكر، نص كوبايه سمنه، كوبايه لبن. هنا العلب دي اللي هي علب العسل الصغيره، انا لسه هعايرها، وممكن هيجوا معلقتين كبار. ممكن عسل، او ممكن اللي هو الشربات التقيل بتاع الكنافه، او اللي هو الشربات التقيل، او عسل. فانا المتوفر عندي دلوقتي العسل. هنشوف بقى هنعمل المقادير مع بعض ونحط ايه الاول، نشوف مع بعض. اول حاجه هنحطها ان شاء الله هنحط السكر، كوبايه سكر. عايزاها بجوز الهند ممكن تحط ربع كوبايه. كوبايه اللبن، هعاين معاكم ده بالظبط. العلبه دي، هي العلبه دي صغيره، معلقتين كبار يا دوبك. وبالمضرب بتاعك هتقلبي لغايه اما السكر كله ايه يدوب. هنا برضو بعد ما دوبت السكر، عايزه هنا الاول هدهن الصينيه بتاعتي عشان اسيبها شويه ايه تجمد. هدهن الصينيه سمنه واسيبها تجمد لغايه اما نشوف هنخلط المكونات بتاعه البسبوسه الباقيه ازاي. حاساها اللي هي كتيره، عادي فضي في ايه في الطبق اللي معاكي. هي الصينيه دي اللي هي مقاس 30. خلاص هنا دوبنا كوبايه سكر، كوبايه لبن، معلقتين كبار عسل. نيجي بقى البسبوسه بتاعتنا، هنحط عليها ايه؟ هنحط عليها نص كوبايه السمنه السايحه. لو عايزاها بلدي ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. وهنقلب فيها، هنقلب السمنه مع البسبوسه، مش عجن، تقليب بس كده، تقليب عشان كل البسبوسه تبقى متشربه من ايه؟ من السمنه. خلاص السميد كله او البسبوسه كلها اختلط بالسمنه. هننزل بقى ايه بالمعيار اللي معانا. بسم الله الرحمن الرحيم. برضو مش هنعجن، مش هنعجن، احنا هنقلب بس كده بطرف ايدينا بس كده، مش عاجن. ما تعجنيش، قلبي بس عشان كله يبقى واخد من الخليط اللي معانا. بطرف ايديكي كده. الشربات بتاع البسبوسه بيبقى خفيف. هنعمله دلوقتي مع بعض ونشوف هنعمله ازاي.
ايوه كده من فوق لتحت، ما تعجنيش، احنا مش عاجين هنا مش هنعمل بيتزا. وكله يشرب من المعيار من الخليط كله. ندخل بقى على الشربات. الشربات ايه؟ كوبايه ونص سكر من المج ده، كوبايه ونص سكر عليهم كوبايتين ميه، كوبايه ونص سكر عليهم كوبايتين ميه. الشربات بتاع الكنافه بتاع البسبوسه بيبقى خفيف. انا هحطه على النار غلوه لغايه بس اما السكر يدوب. انا هدوبه كده وهو هيدوب بس على النار غلوه. هقوم احطها معاكم بس اقلبه ادوبه واحطه على النار، وهنشوف هنزود عليه ايه عشان يبقى طعمه كويس. خلاص انا حطيت هنا السكر والميه. الشربات السكر كوبايه ونص سكر كوبايتين ميه. السكر داب، هحط بس عصره نص ليمون، ونحط فانيليا، هي غلوه بس. نحط ايه بقى؟ معلقه سمنه بلدي، بتقلبيها وهو غلوه وتقومي ايه طافيه. دوبي السمنه فيها. هستنى بس اما خلاص تغلي واقوم ايه طافيه عليها، وابدا نرص البسبوسه في الصينيه. خلاص السمنه بتاعتنا جمدت اهي في الصينيه. هننزل بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. وبكفه ايدك عادي هتفرديها في الصينيه كلها. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الشربات خلاص طفينا عليه. الشربات بيبقى دافي مش ساقع، دافي وهي لسه طالعه من الفرن ونحطها عليه. هنعرف ازاي اللي هي استوت الصينيه؟ طبعا بنعمل اللي هي الطروف بتبقى تحمر كده، يبقى خلاص استوت. هي احمرت من نفسها ماشي، بس انا يعني ايه هنديها وش عشان تدي لون حلو. هنفردها في كل الصينيه. طبعا ما تخليش ايه حته عاليه وحته نازله، انت بايدك تحسي كده بالجهه كده بتظبطيها. وتهبديها هبدتين او على الارض عشان لو السيراميك، عشان ايه تبقى تمام. هندخلها على فرن انا مولعاه 200، ونبقى واخدين بالنا لازم الفرن يبقى متولع من قبلها، ما تخشش في فرن بارد. نسيت طبعا اقول لكم اللي احنا بنقطعها قبل ما بتدخل الفرن، طبعا التقطيعه اللي انت عايزاها. واقوم مدخلاها على طول الفرن. عايزه بقى حته صغيره عشان الاولاد تعرف تمسكها، اي حاجه. البسبوسه اهي طلعت. عرفت ازاي اللي هي استوت؟ الطروف لسه سخنه طبعا، الطروف احمر، وطبعا اديتها شوايه. الشربات معانا بيبقى خفيف، فنسمي الله كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هي شويه وهتلاقيها ايه بتشرب. وممكن تغطيها، احنا الفرن خلاص طفيناه، ممكن نحطها في الفرن تاني وهو مطفي عشان ايه تطرى. شويه هتلاقيها شربت، نكمل
بعيار الشربات اللي معانا. كده حبايبي خلاص صينيه الكنافه، بقول الكنافه البسبوسه طلعت وخدت معيار الشربات كله، وغطيتها بصينيه تانية ودخلتها الفرن. قطعت جزئين برضو عشان تشوفوها. ولونها وطريه من طراوتها. عايزه بقى تحطي لوز، تحطي فول على الوش عادي، عايزاه بجوز الهند اهي، يعني يا دوبك كوبايه جوز الهند، بس اللي جوز الهند اللي ايه الناعم. ودي الصينيه بتاعتنا، وانا لبيت طلبكم اهو، اللي انتوا قلتوا لي اعملوا الصينيه اللي انت عملتها عند ست الكل. فيا رب تعجبكم، واستنوني تاني في فيديوهات تانية. بحبكم كتير.